السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نبداو لا ريفيزيون ديال لو موديل نوسيون دو كونطابيليتي و غادي نبداو بلا كوريكسيون ديال دوزيام كونترول. دونك هذاك الدوزيام كونترول كنت حطيتو اللي كيجمع كاع هادوك لي سيكونس اللي كنا قرينا في الكور. يعني الا استطعت انني نخرج هذاك الكونترول فهذا يعني انه راني فهمت هذوك لو كور اللي قرينا. دونك كيف ما قلنا واحد الكونترول اللي هو شامل كيجمع ليا كاع لي سيكونس كاملين. وفي لا كونطابيليتي اون جينيرال وفي لي زوبيراسيون كورونت حيت حنا كنقراو لي زوبيراسيون كورونت. دونك ديما كاين هاد لو تيب دي كيسيون. دونك ما يمكنش نلقى واحد الكيسيون اللي هي دونك ما كايناش في هذاك الكونترول اللي عطينا. يعني هذوك الاسئله اللي كاينين تيقول لك صوب لي لو بيلون دو ديبار. السؤال الثاني اللي تقدر تطرح هو لا كونستاتاسيون دي زوبيراسيون كورونت اللي هما ديال لو جورنال. يعني كندير لا باساسيون دي زوبيراسيون كنديروهم في لو جورنال ديالنا. من بعد كندير لو غران ليفر اللي كنا شفناه هو شاك كونت كنديرو ليه تريتمون ديالو بوحدو. من بعد كيجينا لا بالونس دي كونت. دونك كيف ما شفنا انه كوم مويان دو بروف كوم مويان اللي كيتحقق ليا وكنلقى خاصني نلقى دوك لا ميم سوم اللي كاينه في الغران ليفر اللي كاينه في الجورنال واللي كاينه في لا بالونس. ومن بعد اخر سؤال اللي تقدر تطرح هو بيلون دو كلوتير ديكزيرسيس. دونك هذا البروسيسوس هذا المسار دونك ديما انا خاصني ناخذ هذا لونشيمون ديال لي كيسيون. ما يمكنش نقدر نلقى واحد اوتر كيسيون اللي حنا كنهضروا في لا كونطابيليتي جينيرال في لا باساسيون دي زوبيراسيون. دونك في لا فورم دونك في الشكل ديال ليكزيرسيس هذا هو الماكسيموم. مي في لو فون يعني في العمق ديال التمرين نقدروا نلقاو غير لا ديفيرسيفيكاسيون دي زوبيراسيون. يعني انا مثلا عطيتكم غير واحد شويه ديال لي زوبيراسيون في واحد ليكزيرسيس اخر تنقدر نلقى بزاف ديال لي زوبيراسيون. كنقدر هذوك لي زوبيراسيون تيكونوا متنوعين. يعني كتكون مثلا داخله لا تي في داخله مثلا دوك لي زيسكون دو ريغلومون. دونك شحال من حاجه شحال من تكنيك في لا كونطابيليتي كاينه. دونك هادوك كيبقاو غير يتزادوا. اما في لا فورم فراه ديما كاين لو بيلون دو ديبار كاين لو جورنال كاين لو غران ليفر لا بالونس اي لو بيلون دو كلوتي. دونك الكونترول ديالنا كان sous forme d'un exercice اللي فيه هاد لونشيمون دي كيسيون. بروميير كيسيون كانت تهضر قالوا لنا لو بيلون دو ديبار وعطاونا خاصنا نحسبوا لو كابيتال سوسيال و بيرسونيل دو لونتربريز. دونك كيف ما شفنا في لا سيكونس ديال لو بيلون قلنا ان لو بيلون هو واحد دوكيمون كونطابل واحد طابلو اللي qui décrit la situation du patrimoine de l'entreprise. يعني كاع داكشي اللي كتملك l'entreprise كاين في هذاك لو طابلو. دونك الا شفنا هنايا ها هو لو طابلو قدامنا كاع هذوك لي زيليمون اللي كتملك الشركه خاصني نلقاهم في هذا لو طابلو هذا. قلنا لا بارتي دغوات دو طابلو ف réservé au passif du bilan. Ce sont des notions comptables, passif ou l'actif. Donc, le passif, قلنا أنه كيحكي لي ressources, soit à long terme, اللي هما هادو في la classe 1, يعني supérieur d'une année. وكاين les ressources à court terme, اللي هما moins d'une année, يعني تيكونوا أقل من عام. يعني l'entreprise est éligible باش أنها تردهم في واحد المدة اللي هي أقل من عام. وكاين تريزوري باسيف. تريزوري باسيف هما دوك الكريدي اللي كتاخذ لونتربريز من لا بنك. دونك وتا هما تيكونوا اكور تيرم. بالنسبه لا بارتي كوش دو طابلو هي لا بارتي داكتيف.
كيعطينا كاع لي زوتيليزاسيون ديال هاد لي مويان ولا هاد لي ريسورس. دونك فين مشاو هاد لي ريسورس؟ لونتربريز عندها ان كابيتال سوسيال، دونك هذاك الراس مال ديال المالك ديال الشركه ولا هذوك ديال لي زاكسيونير. دونك من بعد ما غادي نديروا لا ديفيرونس غيخرج ليا لو كابيتال سوسيال، حيت هنا عطاوني علامه استفهام 1 مليون 200,000 درهم. دونك هذا هو الكابيتال سوسيال. اوتر ديت دو فينونسمون، دونك كاين واحد الكريدي واخداه من لا بنك اللي هو ا لونغ تيرم ب 500,000 درهم. كاين لي ديت فورنيسور ب 60,000 درهم. دونك هادو لوتيليزاسيون ديالهم فين كاينين؟ هما هاد لابارتي داكتيف. كاينين لي زوتيليزاسيون قلنا ا لونغ تيرم اللي هما سوبيريور دين اني، كاين في لي كونستركسيون، دونك هما دوك البنايات وهادوك اللي عند لونتربريز. ماتيريال دو ترونسبور، موبيلي، ماتيريال دو بيرو. كاين لي زاكتيف و لي زوتيليزاسيون لي ا كور تيرم قل من عام، دونك كتوزع في 3 تيب. سوا في لي ستوك، دونك لونتربريز كتعامل بلا مارشانديز 800,000 درهم. بالنسبه لي كريونس د لاكتيف سيركولون، دونك هادو لي ديت كليون ولا لي كريونس كليون، داكشي اللي كتسال لونتربريز الكليون ديالها 35,000 درهم. لي تيتر اي فالور دو بلاسمون هما دوك قلنا لي تي في بي، هما دوك لي تيتر اللي كتشري لونتربريز وكتعاود تبيعهم في واحد المده اللي هي اقل من عام. دونك كتشري مثلا واحد الاسهم في شركه ولا كتدخل للبورصه ولا هذا كيتسموا دي تي في بي. بالنسبه للتريزوري اكتيف هما دوك لي ديسپونيبيليتي و سو فورم دو تريزوري، يعني فلوس. دونك الفلوس تيكونوا اما سو فورم دي شيك و دي كونت بانكير ولا سو فورم دو كاس يعني اون اسبيس. دونك البيلون توجور قلنا on doit trouver l'égalité entre l'actif et passif. Donc هذا هو لو بيلون دو لونتربريز في 1/1 يعني لونتربريز يلا غتبدا لاكتيفيتي ديالها او كور ديال اكزرسيس دوني. فوالا لي زيليمون، فوالا لو بيلون اللي قلنا كيعطينا لا سيتوياسيون دو لونتربريز. دونك من بعد شنو خاصنا ندير؟ حنا خاصنا ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي هي الباساسيون des opérations au journal. Donc, le journal هو واحد دوكيمون اللي تيسجل ليا اي اوبيراسيون قامت بها لونتربريز. دونك الجورنال قبل ما كنبداه كندير لا ريوفيرتور. دونك هادوك لي كونت اللي مسجلين في البيلون كنعاود نفتحهم في لو جورنال ديالي. يعني هادوك اللي كاينين لي كونت اللي كاينين في لاكتيف كنديرهم في لا بارتي دو ديبي، ولي كونت اللي كاينين في باسيف كنديرهم في لا بارتي دو كريدي. دونك ديجا شفنا واحد لا سيكونس خاصه بلو جورنال وقلنا ان لا بارتي غوش دونك هو كيحترم لي هذاك لونشيلمون ديال لو بيلون. لا بارتي غوش فهي لي زومبلوا ولا بارتي دروات فهي ديال لي ريسورس. دونك هنايا كندير لا ريوفيرسيور، يعني كنعاود نفتح هذوك لي كونت ديال لو بيلون في لو جورنال باش من بعد في الكرون ليفر وفي لا بالونس كنولي نتعامل غير مع لو جورنال. دونك نيشان دونك كنشوف هاد لي كونت هادو كنعاود نسجلهم في لا بالونس ولا في لو كرون ليفر، وكنشوف هادوك لي زوبيراسيون اللي غادي يجيو من بعد باش نبقى نسجل وندير الكالكول ديال لو سولد فينال ديال لو كونت، واش سوا لو سولد ديبيتور ولا ان سولد كريديتور. دونك كندير لوفيرتور ديال لي كونت دو بيلون في الجورنال ديالي. من بعد كنجيو لا فارياسيون دو ستوك ولا لانيلاسيون دو ستوك انيسيال ديال لونتربريز. دونك هنا شحال دونك من واحد فيكم سولني علاش ولا مازال ما فهمتوش هاد البرانسيب ديال لانيلاسيون دو ستوك. دونك غادي نحاول نشرحها لكم في هاد ليكزارسيس. بالنسبه هنا عندي في لو جورنال في لي زومبلوا عندي واحد الكونت ديال ستوك دو مارشانديز بواحد المبلغ ديال
800,000 درهم. دونك انا ديجا درت لي لوفرتور في لو بيلون. من بعد من غادي يجيو هادوك لي زوبيراسيون، من بعد من لونتربريز غدير لاكتيفيتي ديالها، غادي يقدر يوقع واحد التغير فاش في هاد المونطون ديال لو ستوك. دونك يقدر انه تبيع المارشانديز، تقدر تشري دير دي زاشا اي دو فونت. دونك في الفينال ملي غادي نبغي ندير لو كالكول ديال لو سولد ديال الكونت مارشانديز، غادي يوقع ليا بحال واحد الشوفوشمون، يعني واحد التداخل. علاش؟ لانني انا ديجا مسجل 800,000 درهم، دونك مسجله في بارتي ديال الديبي. دونك كنجي كندير لي زاشا، ملي كندير لي زاشا و دي فونت هما سون دي كلاس ديال 6 و 7، دونك هما سون دي كونت دو برودوي اي دو شارج. دونك انا مسجل في لو كونت ديال مارشانديز في لا كلاس 3 مسجل فيه 800,000 درهم، و تمشي لا كلاس 7 وكندير لا فونت دو مارشانديز، ولا في الكلاس 6 كندير اشا دو مارشانديز. دونك هنايا كنولي عندي واحد التداخل، بانه راه مسجل واحد الصوم اللي ما كيتغيرش، راك ديجا سجلتيه في كلاس 3. دونك ملي غنبغي ندير الحساب ديالي ديما كاينه 800,000 درهم في لا كلاس 3، في حين انك في الكلاس 6 و 7 راك درتي ليها واحد التغير، يا اما سوا دي زاشا وسوا دي فونت. دونك داكشي علاش خاصني ندير لانيلاسيون دو ستوك انيسيال ديال مارشانديز. كندير لي لانيلاسيون دونك بواحد لو كونت ديال لا كلاس 6 اللي هو فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. وقلنا ملي كنبغيو نديرو لانيلاسيون ديال واحد لو كونت من الديبي كندوزو الكريدي، يعني كنعكس لوبيراسيون، وبالتالي كندير لانيلاسيون ديال ستوك انيسيال. عاد من بعد كنمشي كندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دونك غادي نعطيكم ان اكزومبل. دونك مثلا انا عندي واحد 10 بياس مثلا من تيشيرت، يعني عندي 10 ديال لي تيشيرت. دونك كنمشي كنسجلهم في لا كلاس 3 في هذاك لو غرون ليفر، كنصاوب واحد الكونت شيماتيك ديال لا كلاس 3 بالله راه عندي واحد دي بياس ديال تيشيرت. ملي كنمشي لا كلاس 6 و 7 كندير مثلا اشا د مارشانديز، يعني شريت واحد 3 بياس كنسجلهم في لا كلاس 6. مثلا كنبيع 8، كنمشي لا كلاس 7 وكندير لا فونت ديال هادوك لي تيشيرت، فونت دو مارشانديز. دونك خاصني لو كالكول ديال لو سولد فينال، شحال بقى عندي ديال هذيك لا مارشانديز. دونك الا خليتها مسجله في لا كلاس 3 فراه غادي يوقع ليا دونك الحساب ما غاديش يكون عندي اكزاكت في لو كالكول ديال لي كونت. داكشي علاش لو بلان كونطابل عطانا واحد تكنيك كونطابل ولا واحد لو كونت ريزيرفي à l'annulation du stock initial par le reversement de l'opération. يعني كندير on crédite le compte marchandise et on débite un compte de la classe 6 اللي هو variation de stock de marchandise. Donc comme libellé de l'opération c'est l'annulation du stock initial.